زي العيون الصفرا اللي بتبص لنا في حياتنا. ها، انت عارفه نفسك يا صفرا يا صفرا. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده زي ما انتم شايفين كنت ماشيه بالصدفه، لقيت بقى ايه حاجات حلوه قوي. هتشرح لكم، هي سودانيه على فكره، هتشرح لكم الحاجات دي بتاعت ايه. قولي يا حبيبتي. اول حاجه ده ديلكا. ديلكا بتتعامل للجسم ايه، تتفرج كده في الجسم ايه ناعم حلو قوي كده. اسمها ديلكا. اسمها ديلكا. ديلكا اسمها ديلكا. بتدي الجسم ايه، نعومه وبتعديها ايه ريحه حلوه. ده الديلكا. وبعدين عندنا ايه البخور. عود البخور. عود البخور بتحطيه على ايه، على مبخر زي ده، على الفحم. تحطيه كده على الفحم تبخري بيه البيت. ماشي تمام. عندنا الحاجه بتاعتها ريحتها حلوه جدا. عندنا طبعا المنفخ ده للنار، تحطي عليه الفحم ولعي عليه. عندنا ايه زيت الكركار. زيت الكركار ده مشهور قوي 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 في السودان. هو ايه لإزالة القشرة وتساقط الشعر ونعومة الشعر. زيت الكركار. عندي ايه، عند الخمرة السودانية. دي خمرة سودانية اهي، خمرة سودانية. طبعا الريحة تحفة معروفة يعني. دي بكام؟ دي انا دي ب 20 جنيه بس. ماشي. طيب عندي ايه الحنة. الحنة السودانية حلوة قوي قوي، ممكن تستخدم لمين؟ للشعر وللحنة للايدين. تمام. للحنة برضه تمومة الحنة بتعملي ايه؟ دي حنة حمراء ولا حنة سوداء؟ دي حنة حمراء قلب سوداء يعني. تعمليها ايه في ايدك كده كده، وتاخدي ايه عليها الحنة، تبقى الحنة ايه سوداء كده. تمام. ايوه. قلنا اسعار بقى. يلا ايه قلنا اسعار. عندي ايه 20 جنيه. دي ب 20. البخور. عود البخور 20 جنيه. البخور ب 20. وده برضه بخور تاني. ده ب 20 برضه 20 جنيه. ده بتقول لكم الطاقات السلبيه، بيمنع الطاقات السلبيه والحسد وكل حاجه من البيت. دي الدلكه برضه ب 20 جنيه. ده ب 20 ده ب 20 صح؟ 20. والحنه والخمره برضه 20 جنيه ب 20. والحنه الحنه 20 جنيه. ماشي. واللي هو كركر ده الحنه اللي بيحطوها مع الحنه ب 30 جنيه. يعني ده ب 20 وده ب 30، ده ب 50 بتاع الحنه. ماشي. اما الكركر ب 45 جنيه. وفي خصم بقى للي يجي من عند مقدم مسلم طبعا. طبعا في خصم يعني. ماشي. في خصومات كمان اللي تبع مقدم مسلم هتعمل لكم خصومات. وحنه سوداء. دي حنه سوداء للشعر. للشعر، وممكن ترسم بيها ايديك يعني برضه. دي بكام؟ ب 30 جنيه. ب 30 جنيه يا حبايبي. وعندنا سويت شتوي ان شاء الله بيجيكم الايام الجايه. سويت شتوي؟ عندها سويت شتوي بتقول لكم هي اللي بتعمله كمان. اللي يجي تبع مقدم مسلمه تعمل له خصومات طبعا. الوش برضه هنجيب ان شاء الله. ايه؟ بن تعملوا ماسك الوش. بن تعملوا ماسك الوش. ماشي يا حبايب قلبي، هسيب لكم رقم تليفونها، واللي عاجبه اي حاجه او عايز اي حاجه يجي ياخد من عندها. اقول لكم التفاصيل طبعا. هنشوف بقى هي كلامها صح ولا كلامها ايه فيك. هنشوف زي ما هي قالت الطاقه السلبيه هتخرج وتطلع الطاقه السلبيه اللي عندنا بالطاقه الايجابيه بتاعتها، ولا الطاقه السلبيه بتاعتنا احنا هي اللي هتطلع الطاقه الايجابيه بتاعتها. ده اللي هيبان بقى معاكم. والله وقعتنا بيضه. انا حاسه ان احنا لو جبنا ايه مهما كان الطاقه بتاعتنا هتفضل لازقه فينا. هنا اللي انا وريته لكم ده. اللهم صل على سيدنا محمد. بتقولي زيت الكركر ده ولا الكراك ده مشهور جدا جدا عندها. وده اللي هو بتاع الخشب ده اللي ضحكت عليا بيه وقالت لي ده بخور رهيب برضه. انا عشان ما اظلمهاش انا جربته بس ما حسيتوش قوي، الريحه مش قويه. بس قلت تحطي واحده بس. فانا قلت لها طب بقول لك ايه يا حاجه؟ قالت لي نعم. قلت لها ينفع احط الزيت بتاع مش الزيت، احط البخور ده؟ بص بيتكتك ازاي قدامكم. بص عامل ازاي. كنت حاسه ان هينفجر، طلعت اجري في الاخر طلع منظر بس. فقلت لها طب ينفع احط اللي هو البخور اللي مش عارفه بيعمل ايه في البيت وكده ده مع اللي بيطلع الطاقه السلبيه؟ قالت لي لا للاسف ما ينفعش، ده لوحده وده لوحده، زي ما تقولوا كل بخور ليه عفريت كده يعني. قلت لها ماشي. فاللي فات ده هو زي ما انتوا شايفين اهو كنت بحطه، بس ايه قلت احط حته من ده على حته من ده يمكن يفرقع يعمل اي حاجه. بص قلت اجرب يعني. المهم انا محسيتش باي حاجه عشان ما اكذبش عليكم. انما العلبه اللي انا ماسكاها في ايدي دي اللي طالع منها عين العفريت دي تتخزق ان شاء الله.
دي بجد جميله جدا جدا بجد، طلعت الطاقه الايجابيه كلها، خلتني كل نشاط بجد. زي ما بقول لكم وكل شيء بايد ربنا طبعا، بس انا حسيت وانا ببخر ان فعلا الطاقه السلبيه كلها خرجت من البيت. فبجد انتصرت الطاقه الايجابيه على الطاقه السلبيه، وخرجت طبعا الحمد لله، واديناها بالشلوط مشيت بالسلامه. واللي وصل معانا لحد هنا ما ينساش اللايك والشير فضلا وليس امرا، واللي ما اشتركش يا ريت يشترك عشان يوصلوا كل جديد معانا. هشوف الحاجه ديت وانتوا كمان تشوفوها، لو عجبتكم قولوا لي، حط لكم الرقم بتاعها. قلت بقى بالمره لازم اجرب لكم الاتنين عشان احكم بميرد الله ان كانت الحاجه بتاعتها حلوه ونجيب منها، ولا ان كانت وحشه، عشان ما يبقاش حرام، بس دي امانه. الفيديو اللي فات ده انا دمجلكوا فيديوهين مع بعض. الفيديو الاولاني كان صلاه يوم الجمعه، قلنا نجرب الريحه اللي هي قلت عليها دي، البخور بيعمل روايح حلوه في البيت ومش عارفه ايه. انا ما حسيتوش قد كده، انما اللي هو فيه عين العفريت ده تتخزق ان شاء الله، هي وعين الحسود وكل عين وحشه ان شاء الله. ده حسيته ان هو زي ما قلت لكم عمل طاقه ايجابيه جميله جدا في البيت، وانتصرت الطاقه الايجابيه على الطاقه السلبيه الصراحه. يعني حسيت كده ان في باور كده غريب في البيت، ما شاء الله اللهم بارك، في نشاط كده، لا الدنيا اختلفت فحلو. انما التاني اللي كان هينفجر في المطبخ ده وطلعت اجري زي ما قلت لكم، لا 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 لا، ما حسيتش قوي. هو صراحه كويس قوي ده اللي فيه العشب كتير، ده الاعشاب الكتير وعيون العفريت كتيره دي، زي العيون اللي في حياتنا، زي العيون الصفرا اللي بتبص لنا في حياتنا. يا صفرا انت عارفه نفسك يا صفرا، متغاظه ليه يا صفرا؟ والله العظيم بيبصوا لنا يا جماعه حتى في الضحكه، مش عارفه على ايه جاتكم 60 نيله. بس يا حبايب قلبي، اتمنى يا رب ان الفيديو يعجبكم، ومتنسوش اللايك والشير. مع السلامه.